من ضمن المبهرات في بلدنا، ودي عايز نتكلم فيها واحدة واحدة وبالراحة. أنا أتذكر من حوالي شهر وكسور فخامة الرئيس تفضل علينا وتشرفنا بمكالمته في البرنامج، وكان من ضمن سياق الحديث وكان عندنا فيه أكتر من سؤال، وتفضل الرئيس بالإجابة. والرئيس اتكلم على نصا مركز الإصلاح والتأهيل في وادي النطرون. فأنا قلت له عارف يا فندم أنا أعدي عليه كل أسبوع وبشوف إن في تطوير. الرئيس قال إيه؟ قال لأ، أنتوا مش عارفين المركز ده هيبقى إيه. طيب أنا الحقيقة اتشرفت بأنه دعيت لافتتاح مركز الإصلاح والتأهيل في وادي النطرون يوم الخميس الصبح، ووصلت الصبح بدري على المكان هناك. دخلت حطيت العربية وبدأت أحضر الافتتاح الأولي بحضور معالي وزير الداخلية اللي بشكره جدا طبعا على توجيه الدعوة. وبدأنا نشوف الحاجة اللي تقدر تقول عليها بنسميها ايه، زي فيلم كده. احنا ده دخول الضيوف اللي انا كنت متشرف ان انا في وسطهم واحنا بنطلع على المكان او احنا بنتجول في المكان يعني. ودي الاتوبيسات اللي كنا راكبينها بالمناسبة، وانا يعني لفينا لفة كده هشرحها لكم واقول لكم الاتوبيسات دي بتتحرك فين وايه اللي انتوا شايفينه، بس واحدة واحدة عليا. انا هاخدها لكم واحدة واحدة. دخلنا قعدنا في قاعة محترمة جدا، بدأنا نسمع الكلمات، بدءا من الكلمات الخاصة برئيس قطاع الحماية المجتمعية. ودي أول حاجة لازم تلفت نظرك، اللي هي إيه؟ زمان كان عندنا قطاع اسمه قطاع السجون. طيب المفهوم مش هقولك على ما يبدو، لأ، المفهوم اتغير تغير كامل وجذري، ومش على مستوى المصطلح، آسف، على مستوى الواقع. الواقع نفسه بيتغير، وده المهم قوي. افتكروا كلمة الرئيس لما قال ايه؟ قال ما ينفعش السجين يتعاقب مرتين، هو خد الحكم القانوني على جرمه. لما يدخل وانا هنا والله يا بخت يا سيدي، لما يدخل المكان بتاع المؤسسة العقابية أو طبقا لمصطلح الرئيس اللي هو المصطلح الرسمي اللي يصبح معمول بيه في مصر بدءا من يوم الخميس اللي فات وقت الافتتاح كده، مركز الإصلاح والتأهيل، هو مش هيتعاقب تاني، هو موجود جوه ولازم الحفاظ عليه وعلى كرامته. أدي أول حاجة لازم تلاحظها، تسمية القطاع بتسمية جديدة تماما. مفيش حاجة اسمها قطاع السجون، اسمه قطاع الحماية المجتمعية. ده واحد. اتنين، مفيش سجن، مفيش ليمان، اسمه مركز الإصلاح. أي الهدف هو إصلاح وتقويم النزيل اللي موجود والتأهيل. وعند التأهيل دي بقى حط عشرات الخطوط تحتها. يعني ايه تأهيل؟ وتأهيله للإيه؟ وعلشان يحصل إيه؟ وده لب ما لاحظه مواطن اسمه يوسف الحسيني لما راح هناك وشاف بعينيه. وهنا أقدر أقول لك ليس من سمع كمن رأى، اللي شاف حاجة تانية. طيب تعال ناخد الملاحظة اللي بعدها. الملاحظة اللي بعدها هي إنه ثارت ثائرة البعض فقال لك يا جماعة بتفتحوا سجون جديدة ليه؟ المواطن ده اللي اسمه يوسف سبق وكان من اسبوعين كنت في الولايات المتحده الامريكيه في زياره عمل، وهشرح لكم برضو بالمناسبه الاجانب اللي موجودين دول عشان الاجانب دول مندوبين عن سفارات اجنبيه موجوده في مصر، مراسلين اجانب جايبين الناس علشان تشوف بنفسها. ليه؟ ده ماكيت العلمين الجديده، ده انا وقفت جنبه وكنت بتفرج عليه، وده بالمناسبه اللي عامله واحد من نزلاء مركز الاصلاح والتاهيل في وادي النطرون. لما كنت في امريكا فكان يوجه لينا كده تساؤل، يقول لك هو انتوا بتبنوا سجون جديده ليه؟ فانا الحقيقه في الحاجات دي باخد الكلام على صدري جدا، انه وانت مين سمح لك تسالني؟ يعني من امتى في دوله من حقها انها تسال دوله تانية ايه ده؟ انا مش شايف اصلي الكرين مغطي عليا.
انا واقف هنا بعمل ايه في وسط النزلاء، لانه كانوا بي بي بيغنوا مجموعه من الاغاني الوطنيه اللي اتدربوا عليها وصوتهم حلو جدا. وبالمناسبه كان في حد من الموجودين بيقول لي انا عاوز لما اطلع من هنا اشتغل وابقى مغني. وهحكي لكم الحدوته دي بس واحده واحده. وده زميلنا الاستاذ نشأت الديها هو وبيتكلم، وده الاستاذ خير رمضان برضه، حضراتكم طبعا عارفين الاسامي يعني، في النهايه زملاء اشهر من نار على العالم. عايز ارجعكم لاصل الموضوع. فجماعه الاجانب دول من ضمن الاسئله يعني، فيقول لك، فانا كنت برد، هو من امتى دوله بتسال دوله تانية او تعطي لنفسها الحق في انها تسال دوله تانية انتوا بتبنوا سجن ليه؟ هو انا باجي اسال امريكا اقول لها انت بنيتي سجن جديد ليه؟ او بسال انجلترا اقول لها ما اخبار السجون الملكيه، لان هي اسمها كده السجون الملكيه بالمملكه المتحده البريطانيه. انا باجي اسالهم اقول لهم انتوا بنيتوا السجن ده ليه وقفلتوا السجن ده ليه؟ ابدا، ما بنسالش، ملناش دعوه، ما بنتدخلش احنا في حياه حد. بس هنفترض، اقول لك انا الاجابه ليه. لأنه أمام مركز الإصلاح والتأهيل بوادي النطرون سوف يتم غلق 12 سجن. غلق. طيب ال 12 سجن دول قد إيه يعني؟ 25% من إجمالي المؤسسات العقابية اللي موجودة في مصر. يعني المبنى اللي حضراتكم شايفينه، اللي هو مش بس مبنى ولكن هو نمط تفكير وطريقة وتوجه، أهمها الإصلاح والتأهيل. وأنا في رأيي التأهيل ده أكتر حاجة عجبتني ولفتت نظري، وهحكي لكم الحدوتة. ليه يا سيدي؟ فلان الفلاني حكم عليه بكذا. السجن ده عشان تبقى فاهم هو عبارة عن 6 مراكز، ما هو السجن تاني، هو مركز كبير اسمه مركز الإصلاح والتأهيل بوادي النطرون على مساحة تقريبا 450 فدان على شكل دائرة، وجواها مجموعة من الدوائر، وكل دايرة خارج منها أو كل حتة خارج منها 6 أجنحة. حلو. ال6 أجنحة دي هي مراكز منفصلة، مركز بالتعبير القديم وكأنه سجن منفصل. طيب عنابر يعني؟ لا، مش عنابر بس، هي عنابر للنزلة، وهي عنابر آدمية جدا جدا جدا. العنبر تقريبا فيه 4 سراير زائد الحوض بتاعه زائد شاشات. هتيجي تقول لي شاشات يعني علشان ايه؟ هقول لك دي شاشات بتبقى بتحط عليها بعض البرامج احيانا، بعض الافلام احيانا، وبعض المواد. خد بالك بقى من دي اللي هي فكرة الإصلاح. وبعض المواد اللي رايحة للعنبر ده بشكل خاص أو للزنزانة دي بشكل خاص، لأنه نوعية أو الجرم أو الطبيعة النفسية بتاعة ال4 نزلاء اللي موجودين في الزنزانة دي بعد دراستهم كويس جدا، اتعرف فين مواطن الضعف وفين مواطن القوة. حلو كده؟ جميل جدا. فنبدأ نديلهم برامج للإصلاح، سواء إذا كان مع أخصائيين اجتماعيين ونفسيين و خبراء، وأيضا عن طريق مواد يقعدوا يتفرجوا عليها. شوف هنا طريقة التفكير ماشية إزاي. مسألة بتاعة الانتقاء، دول يقعدوا مع بعض لأن دول مشكلتهم زي بعض، فدول هياخدوا نفس المواد، كأنك في فصل، كأنك في مدرسة، كأنك في جامعة، فهتاخد ده اللي يساعد على إصلاحك. طيب تعالى ناخد بقى حاجة أحلى كمان في الإصلاح، هي مسألة إن أنت وأنت موجود أنت من حقك تمارس هوايتك. فهتلاقي حد زي اللي عمل الماكيت، وحد تاني بيرسم بورتريهات، وحد تالت بيعمل نماذج. حد انا شفته عامل نموذج كده معمول من الكرتون وعجائن المكرونه، وقعد شرح لي بيعملها ازاي. قلت له طب فكرت فيه؟ قال لي انا قعدت افكر، قلت طب نيجي نجرب كذا نعمل كذا، فعملت اللدائن اللي معموله دي وعمل بيها نموذج كبير كده العربيه، ما حاجه كويسه خالص يعني. طيب والناس اللي بتغني والناس اللي بتعزف، الخ الخ الخ. طيب غير كده من الهوايات يا عم يوسف، فلان الفلاني عاوز يحصل على شهادة تعليم فني اللي هو الصناعي أو التجاري أو الزراعي، جوه السجن اتعمل تعاون، أو جوه المركز أنا آسف معلش، ما احنا واخدين على الكلمة القديمة المركز، وده حقيقي هنا. هذا المركز اتعمل ما بينه، يعني عمل ما بين وزارة الداخلية وما بين وزارة التعليم التربية والتعليم الفني بروتوكول تعاون في مدرسة جوه، علشان اللي عاوز ياخد الشهادة بتاعة الثانوية الفنية أو الزراعية أو التجارية وهو خارج هياخد الشهادة. طب مش عاوز أخد الشهادة وعايز أتدرب، هتتدرب وهتشتغل. أشتغل؟ أيوة. ما هو ده بقى هنا التأهيل يا أستاذ، التأهيل يا أستاذة. التأهيل يعني إيه؟ الناس جوه بتشتغل في ورش موبيليا خشب وحديد والحامات، وبتشتغل زراعة، وبتشتغل تسمين دواجن، وبتشتغل طبخ، وبيشتغلوا خياطة، إلخ إلخ إلخ. طيب
وهل الشغل ده له مقابل؟ أيوة، ليه مقابل شهري بقدر إنتاجك. يعني كل ما حجم إنتاجيتك يزيد كل ما دخلك يزيد معاه، كأنك بره المركز بالظبط. طيب والفلوس دي بتروح فين؟ الفلوس دي حضرتك بتحولها، النزيل يحولها لأهليته، والدته وزوجته ابنه أخوه أبوه، ده اختياره. طيب وبيفضل جزء من الفلوس دي يقبضها النزيل في نهاية مدته، فوهو خارج بقى في عندنا حاجتين. أول حاجة إنه اتعلم شيء جديد، اتعلم صنعة ياكل بيها لقمة عيش حلال، أدي واحد. اتنين، معاه مبلغ يعينه على المعايش لحد ما يلاقي شغلانة، أو هيفتح بيها مشروع صغير على قد الحال، ده على سبيل المثال. طب ما هو قبل ما بيخرج مش احنا أصلحناه؟ فأصبح مركز الإصلاح والتأهيل عبارة عن إيه؟ مش سجن، هي مؤسسة تصلح ثم تؤهل لأجل إنه النزيل ده يندمج جوه المجتمع، يلاقي فرصته. أحلى جملة سمعتها وأنا جوه والله العظيم، الجملة كانت كالآتي: المصري جوه السجن والمصري اللي بره السجن الاتنين ليهم كرامة، وشغلتنا نحافظ على كرامة الكل. دي كلمة رئيس قطاع الحماية المجتمعية اللي كانت زمان اسمها ايه؟ مصلحة السجون. فهمتوني اقصد ايه؟ يبقى بما انه ده المنظور ودي طريقة التفكير، يبقى انت لازم تبقى فعلا مبسوط انه ده بيجرى في البلد دي، لازم تبقى عندك آمال كبرى للي بيجرى في البلد دي، لأنه كل حاجة فعلا بتتغير. مفهوم الجمهورية الجديدة في كل حاجة حوالينا، وحتى الحاجات اللي ما بنتمناش ان احنا نشوفها، اللي هو حد يصبح نزيلا في هذا المركز. لكن حتى في هذا المجتمع المغلق اللي هو زي مركز الإصلاح والتأهيل في وادي النطرون على سبيل المثال، واللي بقول لك تاني ده معمول هيتقفل قدامه 12 سجن، منهم ترى ومنهم بنها ومنهم اسكندريه ومنهم القاهره اللي هو سجن الاستئناف بتاع زمان ده اللي في ظهر مديريه الامن، الخ 12 سجن تاني. تيجي تقول لي بس ده اصل مصروف عليه مش عارف ايه، اقول لك بالمناسبه هو كل ما سوف يغلق سوف يطرح للاستثمار، وبالتالي العوائد الاستثماريه بتاعه ال 12 مبنى اللي هيتم غلقه هي هتتعدى عشرات ان لم تكن مئات المرات تكلفة هذا المركز وغيره من المراكز، عشان برضو حضرتك تبقى فاهم. يعني عمليا الدولة مش بتتكلف فيه حاجة، دفع الضرائب ما بيتكلفش فيه حاجة. التندات، ودي حاجة عجبتني جدا، التند اللي محطوطة بره السجن دي على الطريق أي حد معدي هيشوفها، هتلاقيها كلها عليها ألواح شمسية. يا راجل ده بيدربوا النزلاء اللي جوه على صيانة الألواح الشمسية وتركيباتها، ده استعدادا لما هو قادم. إيه هو اللي هو قادم؟ إنه هيطلع كمواطن صالح بإذن الله سبحانه وتعالى، يشتغل ويشتغل في حاجة هيبقى سوق العمل طالبها. ما هو ده الاتجاه بتاع البلد، الاتجاه بتاع العالم، اذهب إلى الطاقة النظيفة. ده على سبيل المثال للحصر. مزرعة دواجن كبيرة جدا بطاقة شهرية 250 ألف طائر، 250,000 طائر كل شهر. ده مثلا مزرعة مواشي ضخمة جدا، مصنع للإعلاف، يعني حالة اكتفاء ذاتي. طيب وما يزيد عن هذا الاكتفاء، يعني بعد ما نزلاء المركز يستهلكوا حاجتهم هيفضل فائض، الفائض ده بيطرح في منافذ للبيع للمواطن. عاوز تشتريها تشتري، واظنها هتبقى اسعار الطف كتير يعني من اسعار السوبر ماركت والحاجات اياها دي، وهكذا. اذا اللي بتعمله وزارة الداخلية النهارده هو ماشي بالتوازي بالظبط مع مفهوم الجمهورية الجديدة. المستشفى، انا مش عايز اقول اسماء مستشفيات خاصة، لحظي العافر اضطريت اخشها اكيد لان انا اكيد عيان يعني، او غيري او قرايبي، محدش يحب يخش المستشفى دايما. المستشفى اللي موجود هو معمولة بالقياس أو أعلى قياسات الجودة للمستشفيات اللي موجودة في العالم، سواء إذا كانت غرف العناية المركزة فيها 28 غرفة عناية مركزة، دي مستشفى السجن أو مستشفى المركز، فيها غرفة عمليات مجهزة على أعلى مستوى بما فيها عمليات أوبن هارت. السؤال هو تفتكر ليه ده بيتعمل؟ يعني علشان إيه؟ عشان لو في نزيل تعب مش هنقعد ناخده ونجري بيه بعربية إسعاف ونوديه لمستشفى يبقى مجهز وقد يكون بعيد، السر الإلهي يطلع، هو كله بأمر الله. بس اللي حصل دلوقتي إنه إحنا مش هنعمل كده، لا قدر الله حصل حاجة المستشفى موجودة جوه،
جوه. طاقه اظن 300 وشويه سرير، 320 سرير لو انا متذكر الرقم مظبوط يعني. اللي هيلف جوه ويشوف الاستعدادات الموجوده، سواء اذا كانت المطابخ، اي تفصيله، الورش اللي موجوده، انا مش حتى مش عارف اسميها ورش، هي المصانع الصغيره اللي موجوده، حاجه كويسه، حاجه تسعدك، حاجه تحسسك. والله انا كنت بقى واقف بتكلم مع حد من الزملاء والله العظيم، قلت لو مستشفى سجن كده، امال المستشفيات الجديده اللي هتتعمل بره هتبقى عامله ازاي؟ يعني لو دي اللي معموله عشان خاطر ناس بتعاقب بحكم القانون، امال اللي بره. فرد عليا حد من الناس اللي موجوده، حد من ضباط الداخليه، مش هقول اسمه لانه كان يعني احنا اصحاب من واحنا في المدرسه يعني. فقال لي بالظبط كده، قال لي يا يوسف المفهوم هنا انه اللي هنا زي اللي بره، مفيش فرق. هو في النهايه ده مواطن وده مواطن، ده ارتكب شيء ما يستدعي عقابه وده ما ارتكبش، ده مش معناه انه يحصل فوارق في المعامله. حد تاني برضو من الساده القائمين في وزاره الداخليه يعني قال لي جمله لطيفه جدا، واحنا عشان كده كنت لكم الباص ده هقول لكم بقى، واحنا قاعدين في الباص فكنا بندردش. قال لي احنا يهمنا ان النزيل اللي موجود يبقى مستريح. فقلت له اكيد. قال لي عارف ابسطها ليه؟ قلت له ليه؟ قال لي عشان ما يقعدش يقرفنا انا، هو لو مش مستريح هيقعد يرازي فينا واحنا مش عاوزين كده، فالمهم ان هو يبقى مستريح. قلت له طب لو افترضنا ان في نزيل مثلا مش عاوز ينزل يشتغل، مش عاوز يخش ورشه، مش عاوز يعمل ايه؟ قال لي هو حر، بس هيبقى قاعد 8 ساعات جوه الزنزانه، زميله التاني بينزل ويمشي، وبالمناسبه هو بيمشي فعلا يعني يتمشى من المكان اللي هو بتاع المبيت اللي هو العنبر للورش او المصانع الصغيره او قال لي مش عاوز ينزل ما ينزلش، بس التاني بينزل يتمشى يروح على شغله كأنه عادي جدا. ودي حاجة من طريقة ان انا ايه، اخليك تحس ان انت عايش حياة قدر الامكان طبيعية. يعني كفاية ان احنا في عندنا تقييد الحرية بحكم القانون، وده تمام لانه غلط كويس، لكن انا عايزه يعيش حياة طبيعية علشان يؤهل. عشان كده قلت لكم التأهيل دي حط تحتها 20 خط 1000 خط بصراحة. يؤهل لحياته بعد ما يخرج، اتعود على انه ينزل ويروح الشغل وينتج ويقبض ويحوش مبلغ يفيده لما يجي يخرج. فهمت بقى مركز الإصلاح والتأهيل في وادي النطرون اتعمل ليه؟ عشان يتقفل قدامه 12 25% من إجمالي المؤسسات اللي في مصر. فهمت بقى اتعمل بكام؟ ببلاش، علشان العائد الاستثماري بتاع كل المباني اللي هيتم غلقها هتغطي ده عشرات أو مئات المرات. فهمت بقى الهدف إيه؟ عشان الناس تخرج وهي مواطنين صالحين مندمجين مع المجتمع، يقدروا يشتغلوا ويكسبوا بعرق جبينهم لقمة حلال. أنا أعتقد أنه الحقيقة اللي اتعمل في وادي النطرون ده شيء مهم، وأتمنى بإذن الله أنه بقية المباني اللي فاضلة تبدأ تتقفل واحد ورا التاني، وتتبني هذه المراكز لما يبقى في عندنا 4 أو 5 أو 6 أو 7 بهذا الشكل، وبالتكنولوجيا كمان اللي بتقلل العدد بتاع الضباط والعساكر والمجندين اللي موجودين بحجم التكنولوجيا اللي موجودة. حاجة الحقيقة تشرف. ربنا يحمي مصر، يحمي رجالتها، يحمي الرجالة مش بس المسؤولين عن السجن ده أو المركز ده، يحمي رجالتنا اللي في الداخلية ويحمي رجالتنا اللي في الجيش، لأنه لولا الناس دي ما كنا بقينا ماشيين في الشوارع بهذا الأمن والأمان ونضحك ونهزر وناكل ونشرب ونتفسح. فكر فيها كده وما تخليش حد يزغزغ لك دماغك.